سلام. اليوم الوصفة ديالنا بسبوسه اللي بنينه وتصوبيها في اخر لحظة. لهاد الغرض غادي ناخذ روبو غندير فيه 4 البيضات، ليمونه كاملة، كاس ديال الزيت ونص كاس ديال سنيده وواحد ال vanille. غادي نطحنهم مزيان حتى يوليو بحال العصير، وغادي نخويهم في هاد ال bol، وغنضيف ليها 4 الكيسان ديال السميده حتى ل 4 الكيسان ونص على حسب السميده واش كتشرب ولا لا، وجوج اكياس ديال الخماره حتى نحصلوا على القوام اللي شفتوه. وخديت هاد ال moule ديال البديع اللي دهنتهم بالزيت ودرت فيهم شوية ديال سنيده من التحت، ودرت دوائر ديال البرتقال، ومن بعد زدت فوق منهم هذاك الخليط. وممكن كذلك تستعملي القوالب ديال الكيش حتى هما كيجيو زوينين. ودخلتهم من الفران حتى طابو، وغادي نسقيهم بال sirop اللي درتوه بالماء والسكر والحامض باش يتشربوا مزيان ال sirop. يا اما البسبوسه هي اللي تكون سخونة ولا ال sirop هو اللي يكون سخون. وكنحصل على هذا الشكل هذا، وزينتها بشوية ديال الشوكولا. جربوها والله ما تندموا عليها.